السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل برضو في شرح احنا دلوقتي بنشرح قصة أوليفر تويست، مقررة على سنة 5 في بعض المدارس. احنا دلوقتي في chapter 2 Life with Mr. Sowerberry، الحياة مع السيد سووربيري. For a week, Oliver stayed alone in the cold, dark cellar, and it was the worst week of his life so far. يعني أوليفر قعد وحيد لمدة أسبوع في البرد في السيلر، اللي هو الأوضة اللي تحت السلم دي، البدروم يعني، أو الأوضة اللي تحت السلم المظلمة والباردة. And it was the worst week of his life so far، وكان أسوأ أسبوع مر عليه في حياته إلى تلك اللحظة التي يعني الفترة اللي عاشها من حياته. Every morning Mr. Bumble unlocked the door, took Oliver into the room where the boys were eating, and beat him while the boys watched. يعني كل يوم كل صباح مستر بامبل كان يفتح الباب، ياخد أوليفر من للغرفة اللي فيها الولاد وهم بياكلوا، يضربوا، وبعدين ويضربوا ويخلي الولاد يتفرجوا عليه وهو بيتضرب. Then he locked Oliver in the room again، وبعدين يقوم واخد أوليفر وحبسه في الأوضة مرة تانية. Poor Oliver cried all day, and at night he couldn't sleep because he was cold, unhappy, and hungry. أوليفر المسكين كان بيبكي طول اليوم، وفي الليل ما كانش بيقدر ينام لأنه هو كان بردان وتعيس وجعان. One morning at the end of that week, Mr. Bumble saw Mr. Sowerberry, the coffin maker, outside the workhouse. في يوم من الأيام في نهاية الأسبوع دوت، مستر بامبل شاف مستر سووربيري، the coffin maker، اللي هو الحنوتي اللي بيعمل الأكفان، صانع الأكفان، outside the workhouse، شافه برا الworkhouse. Mr. Sowerberry was a tall, thin man who always wore black clothes because of his job. مستر سووربيري كان راجل طويل ونحيف، ودايما لابس اسود، ملابس سوداء بسبب عمله. هو عمله زي حنوتي يعني. He often came to the workhouse because so many poor people died there, and so he knew Mr. Bumble well. كان دايما بيتردد على الورك هاوس علشان ناس كتيرة من الفقراء اللي كانوا موجودين في الورك هاوس كانوا بيموتوا، وكان يعرف مستر بامبل كويس. The two men began to chat. اللي هو مستر سووربيري ومستر بامبل بدأوا يتحدثوا مع بعض. And then Mr. Bumble pointed to the notice on the workhouse door. وبعدين مستر بامبل يعني قال له وهم بيتحدثوا، راح مستر بامبل وهم مستر بامبل شاور على النوتس، الورقة اللي هي كانت على الورك هاوس دور، على باب الورك هاوس. Mr. Sowerberry
Do you know anyone who wants the boy and 5 pounds? مستر سوربري هل تعرف أي واحد عايز ولد وكمان ليه 5 جنيه؟ Mr. Sowerberry thought for a few moments. مستر سوربري قعد يفكر لعدة دقائق أو لعدة لحظات. I think I'll take him, Mr. Bumble. I need a boy to work in my shop. قال أعتقد إن أنا هاخده يا مستر بامبل. أنا محتاج ولد يشتغل في المحل. They went inside to make the arrangements. ودخلوا جوه عشان يتفقوا. That evening, Mr. Bumble unlocked the cellar door and told Oliver the news. في ذلك المساء مستر بامبل فتح السيلر دور اللي هو باب الغرفة اللي تحت السلم دي وقال لأوليفر الأخبار. Oliver said nothing. Oliver ما قالش حاجة. He just pulled the cap down over his eyes to hide his tears and followed Mr. Bumble through the streets to the coffin maker's shop. أوليفر ما قالش حاجة. كل اللي عمله ان هو سحب الكاب اللي كان على راسه لتحت عشان على عينه، يعني سحب الكاب لتحت وعشان يخبي عينه اللي كانت مليانة دموع. and followed Mr. Bumble through the streets وقعد يتبع مستر بامبل في الشوارع بتاعة المدينة إلى أن وصل إلى محل صانع الأكفان. Mr. Sowerberry was waiting for them. كان مستر سووربري مستنيهم. There was only the light from one small candle, so the room was dark and gloomy. كان في ما كانش فيه إلا ضوء شمعة صغيرة واحدة في الغرفة كلها، فالغرفة كانت مظلمة وكانت كئيبة. A finished coffin lay on a table in the middle of the room and pieces of wood stood against the walls. يعني ايه؟ يعني ايه هو شغلانته ايه؟ صانع اكفان. فكان في كفن خلاص هو لسه مخلصه وكان ملقى على المائدة في وسط الغرفة وبعض قطع الخشب الواقفة او المستندة الى الحائط اللي مسنودة على الحيط. Mr. Sowerberry smiled at Oliver and then called his wife. Mr. Sowerberry ابتسم لأوليفر ونده على زوجته. Mrs. Sowerberry, will you come here for a moment, my dear? يا سيدة سووربري، هل ممكن لك هل ممكن انك تيجي للحظة يا عزيزتي؟ Mrs. Sowerberry was a small, thin woman with an angry face. Mrs. Sowerberry كانت امرأة نحيفة ضئيلة وكان وجهها دايما غاضب. وجهها وجه دايما أول ما تشوف وجهها تعرف إن هي غضبانة. Oliver thought she looked like a fox. أوليفر أول ما شافها افتكرت منظر الثعلب. She looked at him and Oliver bowed politely. مش عارف bowed ولا bowed، فسامحوني لو نطقتها غلط، بس هي bowed تقريبا bowed. She looked at him and Oliver bowed politely. هي نظرت إلى لأوليفر وأوليفر انحنى احتراما. He's very small, she said at last. وبعدين قالت ده صغير قوي. نطقت بعد ما كانت ساكتة لمدة كبيرة. Yes, he is small, agreed Mr. Bumble. ومستر بامبل قال لها وافقها الرأي وقال نعم إنه صغير. But he'll grow, ma'am. ولكنه سيكبر يا سيدتي. Oh yes, he'll grow all right on our food and drink.
Get downstairs you little bag of bones. فهي قالت له ايوه هيكبر على الاكل بتاعنا وعلى شربنا، على اكلنا وعلى شربنا. انزل تحت ايها ايه يا حقيبة الايه العظام، يا حقيبة العظام، يعني ايه يا شنطة يا شوية عظام انت. She pushed Oliver down some stairs into a dark little kitchen where a servant girl was working. هي ايه عملت ايه بقى؟ راحت زقته للسلالم تحت اللي عند ايه مطبخ صغير مظلم، وكانت فيه خادمة بنت خادمة بتعمل في المطبخ ده. Charlotte, give this boy those bits of meat the dog didn't eat. فقالت ندهت على شارلوت، هي بتقول شارلوت يا شارلوت أعطي هذا الولد بعض قطع اللحم التي لم يأكلها الكلب. For the first time in his life, Oliver tasted meat. كانت أول مرة في حياة أوليفر ياكل لحمة. He ate the dog's food hungrily. أكل طعام الكلب بنهم. And then Mrs. Sowerberry said, وبعدين Mrs. Sowerberry راحت قايلة Your bed's under the shop counter. انت سريرك هيبقى تحت ايه المكتب اللي ايه في الشوب. هبقى اشوف لكم كلمة كاونتر دي وابقى اكتب ترجمتها تحت في التعليقات ان شاء الله. يبقى هنا ايه Your bed's under the shop counter، يعني تحت ايه تقريبا الكاونتر دي اللي هو زي ترابيزة او كده في الشوب يعني في المحل. There's nowhere else، مفيش اي مكان تاني. So enjoy sleeping in there with the coffins. فايه مفيش اي مكان ليك تاني، فايه استمتع بنومتك هناك وسط الاكفان. She laughed and left Oliver alone. بعد ما قالت الكلام دوت راحت ايه ضحكت، قعدت تضحك وسابت أوليفر لوحده. He was very frightened and hardly slept all night. كان مرعوب وما نمش الليلة دي. Early in the morning, Oliver heard someone kicking the door and shouting. في الصباح الباكر أوليفر سمع واحد بيخبط على الباب، بيركل الباب برجله وبيزعق Open the door. افتح الباب. Oliver opened the door and a big boy walked into the shop. أوليفر فتح الباب ودخل ولد كبير إلى المحل. I am Mr. Noah Claypole and you must do what I tell you. فالولد ده قال said the boy. الولد قال ايه؟ أنا مستر نوا كلايبول وأنت لازم تعمل اللي أنا بقولك عليه. Now take the shutters down and hurry up. وبيقول له بقى ايه نزل الستاير او نزل يعني يعني shutters دي يعني نزل الستاير على الشبابيك وتعالى بسرعة. He kicked Oliver as he walked past. وأوليفر بيعدي من قدامه راح ادى أوليفر شلوت. هنا الصورة. The work was hard. العمل كان صعب. But Mr. Sowerberry was kind to Oliver. بس مستر Sowerberry كان طيب وكريم مع أوليفر. When Noah noticed this, he got jealous. لما نوا لاحظ المعاملة الطيبة بتاعت مستر سووربيري لأوليفر he got jealous. أصبح يعني إيه يعني غار من أوليفر. He was always nasty to Oliver and made his life very difficult. كان دايما يعني مجرم وقبيح مع أوليفر، وكان دايما بيخلي حياة أوليفر صعبة.
One day the two boys were in the kitchen together. يوم من الأيام الولدين اللي هو أوليفر ونوا كانوا في الكيتشن مع بعض في المطبخ. Noah wanted to make Oliver cry. يعني نوا طلبت معاه ان هو يخلي أوليفر يبكي. يعني كان عايز أوليفر يبكي. He pulled his hair, pinched his ears and said all the horrible things he could think of. يعني عمل قعد يشد في شعره ويقرصه في ودانه وقعد يقول له كل كلام قبيح ممكن الواحد يتخيله. But Oliver did not cry. لكن أوليفر لم يبكي. How's your mother? asked Noah. فبعدين قال له انت اخبار اخبار امك نوا بيقول كده لأوليفر. فقال له she's dead. قال له ماتت، هي ميتة. Noah thought Oliver was ready to cry, so he continued. نوا حس ان أوليفر هيبدأ يبكي فبدأ يكمل. I heard your mother was a bad woman. أنا سمعت إن أمك كانت امرأة سيئة. Oliver's face went red and he jumped to his feet and hit Noah so hard that the big boy fell down. أوليفر وشه احمر ونط على رجله وراح خبط نوا بكل قوة حتى إن الولد الكبير ده وقع. Noah began to shout ونوا بدأ يصرخ. Charlotte! Mrs. Sowerberry! Help! Oliver's murdering me! وقعد ينادي شارلوت يا سيدة سووربيري help! الحقوني Oliver's murdering me. Oliver بيقتلني. The two women ran into the kitchen and they both hit Oliver. اللي هما السيدتين دول المرأتان دول دخلوا للمطبخ جري وقعدوا يضربوا في أوليفر. Charlotte locked him in the coal cellar until Mr. Sowerberry came home. شارلوت راحت حبساه في اللي هو اوضه يعني او مخزن الفحم، اوضه كده برضو بتبقى تحت السلم كده للفحم اياميها بقى. until Mr. Sowerberry came home. لغايه ما جه مستر سووربيري السيد سووربيري. When Mrs. Sowerberry told him what happened, he beat Oliver too and sent him to bed without any supper. لما السيدة سووربيري حكت للسيد سووربيري اللي حصل، هو كمان مسك أوليفر وضربه وراح موديه وخلاه يروح ينام من غير عشاء. Alone with the gloomy coffins, Oliver burst into tears. لما أوليفر بقى لوحده وسط الأكفان، أوليفر انفجر باكيا. He cried for a long time, but at last he had an idea and wiped his eyes. قعد يبكي لمدة طويلة، بس في النهاية جات له فكرة وراح مسح الدموع من عينيه. He decided to run away to London and look for work there. قرر إن هو يهرب للندن ويدور على شغل هناك. As soon as it was light, يعني أول ما النهار شقشق, he took all the things he owned. أخذ كل الحاجات اللي هو يمتلكها. A shirt, قميص, 2 pairs of socks, زوجان من الجوارب يعني جوزين شرابات, a piece of bread, قطعة خبز, and a penny, ومليم أو شيلن أو قرش, and tied them up in a big handkerchief,
راح ايه رابطهم كلهم في قطعة منديل كبيرة. then he quietly opened the door and set off. وبهدوء فتح الباب وانطلق. دي كده chapter 2 وإن شاء الله هنقول chapter 3.